السلام عليكم. دابا غادي ندوزو للكيسيون الثالثه اللي هي البولتان دو بي. هاهي البولتان دو بي قدامكم كما كتشوفوا. غادي نحط عليكم حتى هي لين باش تيليشارجيوها وتخدموا بها. الوغ هاد البولتان دو بي انا اللي صايبتها دخلت فيها لي فورمول. هادشي كلشي كيتكالكولا راسو. انا معنيه غير ندخل لا باز و لوطو لو غان اي لا روتوني كيتكالكولا راسو. الوغ غنديرو البولتان دو بي ديال مادموزيل عيشه حيتاش هي لي تري سامبل. الوغ اون كومونس. سالير دو باز ديال مادموزيل عيشه لوطو هو 20 ولا باز هي 24 في 8. الوغ 24 في 8 192. نجيو لا باز نكتبو 192 فوا لوطو لي هو 20. كما لاحظتو لو كان غادي يتكالكولا راسو. الى نشوفو الاخر 3840 3840. غندوزو دابا لي زير سوبليمونتير. الا باقيين عاقلين مادموزيل عيشه خدمت لينا واقيلا 14 ساعه. لوطو ديال الماجوراسيون هو 25%. ايوا 1.25 هو لوطو. ولا باز غادي نشوفو شنو هي. لا باز هي 14 في 20. هي لو نومبر دور سوبليمونتير فوا لوطو اورير نورمال هي 14 مضروبة في 20 عطاتنا 280. ما عندهاش هادو. غادي نخليو بلاصتهم خاويه. غندوزو للبريم دونسيانتي غنشوفو لا باز شحال. بريم دونسيانتي ها هي لا باز. ربعة آلاف ومية وتسعين. مضروبة في لوطو لي هو 10%. لاندمينيتي دو بلاسمون جوستيفي غنكتبوها نيشان هنايا حيتاش ما عندناش لي كالكول ديالها. لاندمينيتي دو بلاسمون جوستيفي غنجبدوها من هنايا. ليكزارسيس في الاول شحال عندها فيها 800. هادو 800. بريم دو ريسك ميم شوز. اصلا ما عندهاش شي واحد البريم دو ريسك. عندها البريم دو ريسبونسابيلتي في 600. مورا غندوزو لافونتاج لافونتاج عندها افونتاج ناتور فيه 700. لاحظتو هنايا راه كلشي كيتكالكولا راسو. 6709. نشوف واش خرجت لنا. الا خرجت لنا في اس بي جي هاهي هادي. دابا غندوزو لي روتوني. غنمشيو لي كالكول اللي كنا درنا ديال مادموزيل عيشه. هاهي غنشوفو لا سي ان اس اس. الوغ غادي خرجت لنا صام البلافون يعني غنخدمو بهاديك كباز. لوطو هو 4.48%. امون ميم شوز ميم باز. لوطو هو 2.26%. سيمار حتى هو ميم شوز فوا 3%. ديارنات الوغ ياغنات ها هي. هذا غنخدمو بها كباز.
غنخدمو بليا غروت كباز و30 pardon 30 fois 2 خصني نحسبها كاملة نجي هنا الكالكولاتريس غنديرو 30 مضروبة بجوج عطاتنا 60 الوغ هو السالير نت تابي شحال خرجنا فيه 6001.8034 هاهي لاحظتوا باش تاكدوا من هاد لي كالكول هي هاد البيلدان دو بير نخليها لكم بعد لي فورمول نتوما تقدروا تدخلوا غير لا باز ولوطو والحاجات اللي ما عندكمش فيهم لا باز ولوطو غتدخلوهم هنايا في الكان البيلدان دو بير نحطها لكم اكسل باش تيليشارجيوها وتجيكم سهله الخدمه فيها. ها هي البيلدان دو بير كيف ما كتلاحظوا سهله بزاف غير باش يكون في الامتحان مع ستريس الامتحان داكشي ما تنساوش تكتبوا الفوق السميه ديال لا سوسيتي مثلا هي البيلدان دو بير ترسموها هكا في الورقه هنا خصكم تجيو ديروا السميه ديال لا سوسيتي هنا السميه ديال البيرسونيل وهنايا ديال لا دات. الوغ باش تعقلوا على هادو اللي هنايا هما الاس بي جي ياكو موا لي روتون حاولوا تحفظوهم بالترتيب راه شي بعض الاساتذه كاينين اللي عندهمش مشكل حتى انا ما حطيتهمش بالترتيب تيقولوا والو. كانت عندكم شي افونس كتحطوها هنا كانت عندكم شي اوبوزيسيون كتحطوها هنا. بالنسبه للوبوزيسيون شي مرات كتكون عندكم مثلا هي 10% من السالير بروت جلوبال ولا سالير بروت امبوزابل الوغ كتحطوا هنايا سالير بروت امبوزابل ولا سالير بروت جلوبال هنا كتحطوا ديك 10% وهنا كتكالكولا اوتوماتيكمون غادي تلقاوها هي فريمون سهله صراحه طاحت ليا الفكره هكايا باش ما يتاخدياش بزاف ديال الوقت نيشان نبقى معمرنا على بازو لوطو ولا كالكول اخرين نيشان غادي نجيو هنايا الى لاحظتوا هنايا في اخر كيسيون هي بريزونطي لو ليفر دو بي. الوغ ليفر دو بي كيكون على هذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا ها هو الشكل ديال ليفر دو بي. هنا كيكونوا لي نورم دو سالاري salaire de base, des heures supplémentaires, prime d'ancienneté, frais de transport, la CNSS, AMO, l'IR net, salaire net à payer. وهنا كيكون عندنا التوتال ديال هادو كيكون عندنا طبعا بزاف ديال لي سالاري هنايا على درسهم باختصار. الوغ هنايا غادي نبداو بالسميه ديال اول سالاري معنا اللي هو مسيو صلاح. ورا غنتبعوا له مادموزيل Un bon gestionnaire doit éviter la souris يعني خصكم ما امكن تحاولوا تخدموا غير بالكلافي حيتاش كان عندنا واحد اسمه ان bon gestionnaire doit éviter la souris يعني خصو ما امكن يحاول انه ما يخدمش بلا سوري اغلبيه الحالات خصو يحاول يديرهم بالكالكولاتريس يحاول يديرهم بالكلافي باردون. الوغ السالير دو باز ديال مسيو علال غنبداو بمسيو صلاح نعمرو له دوك لي كولون كاملين. غندوزو مسيو علال مادموزيل عشام وغندوزو مسيو علال 9600 ليزور سوبليمونتير. واخا يكونوا عندكم بزاف ديال ليزور سوبليمونتير جمعوهم مع بعضياتهم وتحطوهم هنايا كاملين مجموعين حيتاش راه عندنا ريزور سوبليمونتير نحدو ديالنا ديال اناطو ولا شي حاجه كتجمعوهم كاملين هنا بالكونفونسيونتي. frais de transport la CNSS
موراها ندوزو الامو. كاينين شي بعض المرات كنكون نعطيكم واحد ليكزارسيس كيجيني نقول لكم ايطابلير لو ليفر دو بي. راه قبل ما ديروا ليفر دو بي خصكم ديروا هاد الكالكول ضروري تكونوا كاتبينهم في الورقه، حيت فاش غادي يجي المصحح يصحح عليكم غادي يلقى نيشان دوك لي كالكول دايرينهم، راه غادي يقول راه ناقلين ولا شي حاجه. الوغ فاش كتكون انت داير ديجا دوك لي كالكول وداكشي اللي عند خارجك في لي كالكول هو اللي معمر في ليفر دو بي، راه كتاخد نقطتك الاخر مزيانه. الوغ ديالات ما كاين ما سهل من هاد ليفر دو بي في التعمار ديالهم هو لي كالكول. هو اسهل حاجه كتبقى كدير غير كتبقى كتشدو وكتنقل غير كوبي كولي. المشكله هما فهاد لي كالكول هادو الفوقانيين هما اللي فيهم لي فورمول وفيهم بزاف الحاجات. بعد ما سالينا مع ميسي صلاح غندوزو لمادموزيل عيشه. هاد اكسل هذا راه ديال ويبس اوفيس، راه ما كنخدمش انايا ديال مايكروسوفت، مي راه غادي لقيتو زعما نفس الحاجه غادي يخدم لكم. ان فوا غادي ديروا اوفري غادي يخدم لكم الا كانت عندكم هاد ويبس اوفيس، راه غادي يخدم لكم حتى في ويندوز. انا فاش درت له انجستري راه الفورما ديالو اي برنامج تجيبيه راه غادي تقرا. frais de déplacement justifié pardon نسيتها. راني جاية هنايا frais de déplacement justifié فيها التمنية ديال مادموزيل عيشة. دابا الامو سيمار ليار نت ديجا درنا لي كالكول. ديار نت سلامة تقريبا. يعني باش تاكدوا من هاد لي كالكول انا غادي نحاول نصاوب واحد اكسل باش تدخلوا فيه كاع لي كالكول ديال التريتمون تاع غتبقاو تكالكولوا غير لا باز لو طون، تكالكولوا غير دوك لي فورمول تكتبوا فيهم تعوضوا لي فورمول بلي شيفر وغادي يبقى يكالكول لكم كلشي. ما كنتمنى انكم ضروري خاصكم تحفظوا دوك لي فورمول حيتاش راه هما اللي عليهم كلشي. من بعد ما سالينا مع مادموزيل عيشة غندوزو نمشيو عليها. ثلاثة frais de déplacement ولا frais de transport شحال فيها عند مسيو علال 350. وراها غندوزو لا سينيسيس. يعني كما لاحظتوا حتى شي واحد فيهم من غير مسيو صلاح اللي صالاريي من الاخرين بجوج خرج لينا لوطو ديال لا سنه، خرجت لينا لا فالور ديال لا سينيسيس صغر من البلافوند. نتوما هنايا بلا ما تحتاجوا تحسبوا التوتال راه كيتحسب راسو، ما عليكم غير
غير انكم تدخلوا هذه الشيفر هادو هنايا وغادي تكالكولاو راسهم سالير نوت بيي. وهكا غادي نكونوا سالينا هاد ليكزارسيس كامل. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. اي ملاحظه عندكم، شي حاجه ما فهمتوهاش، شي حاجه ما عجبتكمش في الطريقه ديال الشرح ديالي، كنتمنى انكم تخليوها في لي كومونتير. بارطاجيو الفيديو مع لي زامي ديالكم اللي كتشوفوا عندهم واحد البروبليم مع التريتمون سالير. خاصكم تدربوا وتخدموا بزاف ديال لي زيكزارسيس باش تحاولوا ما امكن انكم ليكزامان ديال الباساج ديروا تريتمون سالير ما امكن في 20 دقيقه، من بين 4 ساعات ل 20 دقيقه ما تفوتوهاش فيه. حيت كيف ما عرفتوا راه المده كانت شحال هادي 5 اور، دابا ردوها 4 اور. فيها بزاف ديال لي دوسي، فيها تيوري، فيها البراتيك، طلعوا من الباريم. يعني خاصكم ضروري بزاف ديال الخدمه باش تحاولوا تساليو كاع دوك لي دوسي في 4 ديال السوايع. كنتمنى لكم النجاح كاملين. يلا نشوفوا في فيديوهات المجيين. غنبقى نحاول ما امكن نحط لكم 2 فيديوهات في السيمانه. كنتمنى دوموا كلكم في احسن حال. باي باي.